تخيل معايا ان في شركات في العالم مش دول ولا جيوش، لكن معاها من السلاح والفلوس والنفوذ اللي يخليها تتحكم في قرارات دول كبرى، وكمان تحدد مين يدخل حرب ومين يخرج منها. دي شركات سلاح خاصة. شركات بدأت صغيرة، مجرد ورش ومصانع بتجرب يدوب تطلع أسلحة، لكن مع مرور السنين بقت قوة عظمى لوحدها، قوة مش محتاجة لا علم ولا حتى نشيد وطني، قوة معاها اللي يقدر يغير شكل العالم بحرب أو حتى بصفقة. في الحلقة دي احنا هنتكلم عن ملف واحد، وهو ملف خطير، وهو ملف شركات السلاح الخاصة. هنا هنحكي ازاي بدأت ومين بيدعمها، وازاي بقت هي اكبر من بعض الجيوش، وازاي بتأثر مش بس على القرارات السياسية لكن كمان على مصير دول بالكامل. وكمان هنعرف مع بعض ازاي الدول زمان كانت بتسلح نفسها وبتبني جيوشها. وهنا هنشوف الوجه المظلم للعصر اللي احنا عايشين فيه دلوقتي، واللي هيبقى التاريخ اللي بيتكتب وبيتحكي عنه في المستقبل للأجيال اللي بعد كده. الوجه اللي بيقول إن الحروب عمرها ما كانت صدفة، وإن أوقات كتير اللي بيحركها مش بس الدول لكن كمان دلوقتي بقى في الشركات اللي ورا الستارة. القصة ما بدأتش النهاردة، القصة دي بدأت من أكتر من 150 سنة، وتحديدا في القرن ال19. أوروبا كلها كانت مشتعلة، إمبراطوريات بتتوسع، ثورات بتحصل، وجيوش عايزة تتسلح. في الوقت ده ظهرت أول شركة خاصة وبدأت تقول إحنا نقدر نبيع السلاح مش بس للحكومة، لا، لأي حد معاه فلوس. وأول مثال واضح كان في بريطانيا. وقتها كان في مصنع اسمه أرمسترونج ويتورز، وده كان بيعمل مدافع وسفن حربية، وبدأ يبيع مش بس للجيش البريطاني لكن كمان لدول تانية. ومن هنا الفكرة خرجت بره. السلاح ما بقاش ملك الدولة بس، لا، السلاح بقى بيجيب فلوس، وبيجيب فلوس كتير قوي كمان. لكن تعال أقول لك الأول إزاي بدأت أول صفقة بيع من شركة سلاح من دولة تانية بتشتري سلاح من دولة تانية خارج حدودها. تخيل معايا احنا دلوقتي بنروح للقرن ال19 سنة 1850. بريطانيا وقتها كانت الامبراطورية العظمى، عندها مستعمرات في كل مكان في الكوكب تقريبا، والجيش البريطاني وقتها كان محتاج سلاح على أعلى مستوى. في اللحظة دي تحديدا ظهر واحد اسمه ويليام أرمسترونج. الراجل ده كان مهندس ومخترع شاطر جدا، وكان عنده عقلية عملية جبارة. سنة 1855 الراجل ده اخترع مدفع جديد اسمه مدفع أرمسترونج. المدفع ده تحديدا كان مختلف عن باقي المدافع، لأنه كان عكس كل المدافع. وقتها كانت المدافع بتتعمر من قدام، إنما المدفع ده كان بيتعمر من ورا، وده وقتها ما كانش موجود، وده خلاه أسرع وأدق من المدافع اللي كانت موجودة قبل كده، لدرجة إن الجيش البريطاني نفسه انبهر بالمدفع ده. والملكة فيكتوريا نفسها ادت أرمسترونج لقب سير. ومن هنا تأسست شركة أرمسترونج في مدينة نيوكاسل شمال انجلترا. الشركة كانت شركة خاصة مش ملك الدولة، وده وقتها ما كانش موجود، ان يكون في شركة سلاح وتكون خاصة مش تبع الدولة نفسها، لكنها في نفس الوقت كانت بتاخد دعم وتشجيع كبير جدا من الحكومة عشان تزود الجيش البريطاني باللي هو محتاجه. السؤال هنا بيجي ازاي الشركة دي بدأت تبيع لدول تانية؟ القصة ان بعد فترة الجيش البريطاني نفسه ما بقاش محتاج الكمية اللي موجودة من السلاح اللي الشركة دي بتنتجها، خصوصا ان في الوقت ده كان في نقاش جوه البرلمان البريطاني عن خفض تكاليف السلاح والتوازن ما بين الجيش والاقتصاد نفسه. أرمسترونج نفسه كان شايف ان افضل حل انه يفتح سوق جديد بره انجلترا، ومن هنا بدأت الشركة دي تعرض سلاحها على دول تانية. وواحدة من اول الصفقات الكبيرة للشركة دي كانت مع اليابان في ستينيات القرن ال19. اليابان وقتها كانت لسه بتبدأ التحديث العسكري بتاعها، باع لهم مدافع وسفن حربية. اليابان استخدمت المدافع والسفن دي في حروب بعد كده مع روسيا والصين، وبقت قوة عسكرية كبرى في آسيا. وبرضه الشركة باعت لدول تانية زي إيطاليا ودول كتير في أوروبا كانت لسه في الوقت ده بتبني جيوش حديثة لنفسها. تخيل نفسك كده معايا انت عامل في مصنع أرمسترونج سنة 1860، صوت الحديد وهو بيطرقع في كل مكان حواليك، والمدافع واقفة في صفوف طويلة، والمهندسين بتفحص كل تفصيلة. فجأة يجي خبر ان أول صفقة مع أول دولة أجنبية اتقفلت. المدافع دي يا جماعة مش هتروح بريطانيا، لا، دي هتسافر لليابان. واللحظة دي كانت لحظة عصر جديد، وهو عصر شركات السلاح الخاصة اللي بتبيع بس مش لجيش بلادها، لا، لأي حكومة تقدر تدفع. والشركات لقت ان الحرب مش كارثة، لا بالعكس، ده الحرب بقت سوق مفتوح، وان كل رصاصة بتتضرب معناها ان في شركة كسبت، وكل دبابة بتتحرك عارفة ان في مصنع عبط. وده اللي خلى الشركات دي تكبر بسرعة، لدرجة ان بعض الحكومات نفسها بقت بتعتمد عليها اكتر ما هي بتعتمد على مصانعها. لكن في امريكا القصة دي اخدت شكل تاني خالص. في بداية القرن العشرين امريكا دخلت الحرب العالمية الاولى، واللي حصل وقتها
كان نقطة تحول، لأن شركات زي بوينج وجنرال داينامكس ولوكيد مارتن لقوا إن الحرب مش بس فرصة للتصنيع، لكن فرصة لبناء إمبراطورية مالية ضخمة. ومن هنا اتولد المصطلح اللي بعدين بقى مشهور، المجمع الصناعي العسكري، اللي هو ببساطة الشركات زائد الجيش زائد السياسيين جوه دايرة واحدة مغلقة، كل طرف فيهم بيخدم التاني. الجيش محتاج سلاح، الشركات عايزة تبيع، والسياسيين بياخدوا دعم انتخابي مقابل ان هم يفتحوا الباب قدام الشركات دي ان هي تكسب عقود بمليارات. طب ازاي شركات السلاح الخاصة ممكن تتحكم في قرارات دول؟ الجواب بسيط، بالفلوس. في امريكا مثلا الشركات دي بتصرف مئات الملايين على حاجه اسمها اللوبيات. اللوبي ده عباره عن جماعات ضغط داخل الكونجرس بتتكلم مع السياسيين، تدفع لهم تمويل للحملات الانتخابيه علشان تضمن ان اي قرار في المستقبل هيطلع يبقى لصالح الشركات دي. يعني لو في نقاش عن حرب في مكان معين، الشركات دي تضغط عشان الحرب دي تبدا، ولو في قرار طلع بتقليل ميزانيه الدفاع، الشركات دي بتهاجم القرار ويخلي الاعلام كله يخوف الناس ان البلد في خطر، وفي الاخر الناس توافق تدفع اكتر للجيش والشركات تكسب اكتر. اللي في الاول كان مجرد مصانع صغيره دلوقتي بقى مباني عملاقه بتدير ميزانيات اكبر من دول كامله. خلينا اديك مثال، شركه زي لوكيد مارتن اكبر شركه سلاح في العالم، ميزانيتها السنويه بتعدي ال 65 مليار دولار. تخيل ان الرقم ده لوحده اكبر من ميزانيه دول عربيه وافريقيه مجتمعه. شركه بوينج اللي معروفه بتصنيع الطيارات المدنيه، واللي الناس ما تعرفوش ان هي عندها قطاع عسكري بيدر عليها مليارات الدولارات. في اوروبا مثلا عندك شركه BAE Systems البريطانيه اللي بتبيع سلاح في كل القارات تقريبا. الارقام دي مش بتقول بس ان الشركات دي كبيره، الارقام دي بتقول ان الشركات بقت دول من غير علم، عندها موظفين بالالاف، عندها ابحاث ومصانع وخطوط انتاج وشبكات توزيع ومصانع في كذا دوله، عشان ما يبقاش في دوله واحده بس تقدر توقفها. طب خلينا نسال بقى سؤال مهم، هل فعلا في حروب قامت عشان مصلحة الشركات دي؟ الإجابة أيوة، وأمثلة كتيرة. الحرب العالمية الأولى كان السبب الرئيسي إن هي تستمر هي شركات السلاح، وكمان حرب فيتنام اللي بدأت سنة 1914 لحد 75، وحرب اليمن سنة 2015 كان في تأثير كبير موجود إن الحرب دي نفسها قامت بسبب شركات السلاح. كان تأثيرها كبير جدا إن هي تعرف تبيع سلاح للسعودية والإمارات ودول الخليج كلها، وحتى الصراعات اللي موجودة في أفريقيا والميليشيات والجماعات دي ومنظمات شبه عسكرية، وكل ده موجود عشان شركات السلاح دي تكسب. وكمان عندك حرب العراق سنة 2003، في ناس كتير بتقول إن السبب في الحرب دي كان أسلحة الدمار الشامل اللي هي أصلا يا صاحبي ما لقوهاش. ولكن كمان عقود إعادة الإعمار زي شركات كبيرة في أمريكا زي هيلبرتون وبلاك ووتر كسبت مليارات كتير قوي من الحرب دي. يبقى بترول، عقود بناء، عقود حراسة. وبالمناسبة بلاك ووتر دي قصة لوحدها تانية خالص، شركة مرتزقة خاصة عندها جيش خاص بيشتغل بره أي قانون دولي. ودي نقطة تانية بتبين لك قد إيه الشركات الخاصة بقت بتتخطى فكرة بيع السلاح، لا ده بقى عندهم جيوشهم الخاصة اللي بتتحرك في أي مكان في العالم. يا جماعة الحرب دي مش لعبة، كل طلقة مدفع، كل صاروخ بينضرب، كل طيارة بتتحرك، كل دي فلوس بتطير في الهواء. دلوقتي هنحسب مع بعض تكلفة الحرب علشان تخليك تفهم قد إيه الحروب دي بتكلف العالم فلوس وبرضه دم. تعال معايا ليناير 2024، روسيا نفذت ضربة في هجوم واحد على أوكرانيا من 110 صاروخ في ليلة واحدة، ضربت 60 صاروخ من نوع اسكندر ام، سعر الصاروخ الواحد 3 مليون دولار، وضربت 30 صاروخ من نوع كليبر، سعر الصاروخ الواحد 6.5 مليون دولار، وضربت 20 صاروخ من نوع KH 101، سعر الصاروخ الواحد 13 مليون دولار. يعني كده تكلفة الهجوم الواحد بتساوي 635 مليون دولار، ودي صواريخ بس. وبرضه في الجانب الآخر أوكرانيا بترد في ضربات سواء في الدفاع عن نفسها أو حتى في الهجوم. تعال أديك مثال صغير عن أوكرانيا بتعتمد على نظام هيمرس. النظام ده عبارة عن منصة إطلاق صواريخ، كل ضربة من النظام ده بتستخدم 6 صواريخ في الضربة الواحدة، وتكلفة الضربة الواحدة 900,000 دولار. أوكرانيا استخدمت حوالي 5000 ضربة، يعني لو حسبنا كده تكلفة إجمالي الضربات اللي ضربتها المنظومة دي هتكون بتتكلم في 450 مليون دولار، ودي تكلفة إطلاق منظومة واحدة من وسط مئات الأنظمة اللي موجودة داخل الجيش. في يناير 2024 أمريكا ضربت مواقع إيرانية في سوريا والعراق، استخدمت 125 قنبلة ذكية من نوع جيدان، سعر القنبلة الواحدة 25,000 دولار، عملت
امريكا 35 طلعه جويه بطيارات F-15 و F-16. تكلفه ساعه الطيران للطياره الواحده $30,000 في الساعه. التكلفه الاجماليه $12 مليون في طلعه واحده. وفي حرب اكتوبر 23 اسرائيل استخدمت 30,000 قذيفه مدفعيه في اول اسبوع بس. سعر القذيفه $3,000. تكلفه المدافع $45 مليون أسبوعياً. إسرائيل ضربت 5000 قنبلة جوية من أصناف مختلفة. سعر القنبلة الذكية الواحدة $40,000 وسعر القنبلة العادية $5,000. التكلفة الإجمالية للأسبوع الأول بس $285 مليون. وفي عام 2022 مواجهة جوية واحدة الهند استخدمت فيها 12 طيارة مقاتلة من نوع رافال. تكلفة ساعة الطيران الواحدة للطيارة $50,000. أطلقت 3 صواريخ من نوع ميتور. الصاروخ الواحد تكلفته $2 مليون. باكستان ردت عليها ب8 طائرات F-16 و4 صواريخ من نوع أمران. تكلفة المواجهة الواحدة ما بينهم $48 مليون في شوية ساعات. الرقم الإجمالي اللي احنا بنتكلم عليه يا جماعة في روسيا وأوكرانيا $200 مليار. دي خسائر مباشرة. في أمريكا وإيران احنا بنتكلم في خسائر مباشرة $3 مليار سنويا. وإسرائيل وغزة احنا بنتكلم في $67 مليار منذ 2023. والهند وباكستان احنا بنتكلم في $8 مليار سنويا. لما تيجي تبص على أي بلد كبير عندها جيش قوي دايما هتلاقي إن ميزانية الدفاع واخدة أكبر حتة من الكعكة. وده مش صدفة، ده نتيجة مباشرة لنفوذ شركات السلاح. في أمريكا مثلا سنة 2024 ميزانية الدفاع لوحدها عدت $1 تريليون. لأول مرة الرقم ده مهول، $1 تريليون. تخيل يعني ايه $1 تريليون. الرقم ده كبير، يقدر يبني آلاف المستشفيات، يطور المدارس في كل الولايات، أو حتى يحل مشكلة الفقر لملايين الناس. لكن بدل ده الفلوس دي راحت على طيارات F-35، صواريخ عابرة للقارات، وغواصات نووية. ليه؟ علشان الشركات الكبيرة تدخل وتضغط وتقول الخطر جاي واحنا لازم نستعد ولازم نشتري. والنتيجة بقى ايه؟ ان المواطن الامريكي العادي يلاقي نفسه بقى بيدفع ضرائب عالية لكن ما بيلاقيش خدمات حقيقية. واحد اهم الاسلحة ان الشركات دي بتستعملها مش الصاروخ ولا حتى الطيار، السلاح الاقوى هو الخوف. ازاي بقى؟ الاعلام بيتفتح فجأة على خبر الصين هتغزو تايوان، وايران هتعمل السلاح النووي، وروسيا بتهدد اوروبا. الناس تبتدي تخاف، السياسيين يقولوا لازم نزود الجيش ولازم نزود المنظومة بتاعت السلاح. ومن هنا الشركات بتقفل الصفقة وتكسب المليارات. اللي بيخلي الموضوع اخطر ان الاعلام نفسه ساعات بياخد تمويل سواء كان بعلاقات مباشرة او حتى غير مباشرة مع نفس الشركات اللي عايزة تعمل الصفقات دي. يعني باختصار الحروب مش بتبدأ بس في ساحة المعركة، لا دي بتبدأ في عقول الناس. طيب مش امريكا بس على فكره اللي عندها مشكله، لا ده في اوروبا كمان. بعد حرب اوكرانيا الدول كلها بدات تزود ميزانيه الجيش بشكل مجنون. تعال اديك مثال، المانيا مثلا قررت ان هي هتصرف 100 مليار يورو علشان تطور الجيش ومنظومته. طب ال 100 مليار جايين منين؟ اكيد جايه من جيوب المواطنين. يعني المواطن الالماني اللي كان عايش في رفاهيه فجاه هيلاقي الضرايب بتزيد والاسعار بتعلى والخدمات الحكوميه نفسها بقت بتتاخر. لكن شركات زي ريمنتال الألمانية اللي بتصنع الدبابات، وشركات السلاح الفرنسية زي داسو اللي بتعمل طيارات رافال. ولو جينا على المنطقة العربية هنلاقي ان الموضوع نفسه اخذ بعد مختلف تماما. كتير من الدول العربية بقت سوق ضخم لشركات السلاح الأوروبية والأجنبية، وعقود مليارية بتتعمل سواء كانت في العلن أو في السر. في 2015 مثلا بعد اندلاع حرب اليمن عقود الأسلحة في الخليج كله تضاعفت، طيارات، مدرعات، أنظمة دفاع جوي، واللي باع أمريكا وبريطانيا وفرنسا. وفي نفس الوقت المواطن العربي لسه بيدور على مستشفى كويس، مدرسة حديثة، أو حتى وظيفة ثابتة. يعني الفلوس اللي ممكن تغير حياة الملايين متوجهت لعقود بتغني شركات بره الحدود خالص. الموضوع مش بس فلوس. وفي بلد زي أمريكا في أكتر من 30 مليون شخص ما عندهمش تأمين صحي، وفي بلد أوروبي أزمة طاقة بتخلي الناس ما تعرفش تدفع الفواتير، وفي العالم العربي في شعوب كاملة بتعاني من بطالة وفقر. ومع كل ده مليارات بتتصرف على السلاح، وكأن الرسالة غير مباشرة، أمن الدولة أهم من أمن الفرد. ولكن السؤال اللي احنا بنسأله دلوقتي، هي الدولة نفسها هتفضل قوية ازاي لو المواطن نفسه ضعيف؟ تعال اديك مثال واضح يبين اللعبة دي. الطيارة الأمريكية F-35 اتقال عليها ان هي أكتر مشروع عسكري تكلفة في التاريخ كله. التكلفة وصلت لأكتر من $1.5 تريليون. تخيل $1.5
تريليون دولار على مشروع عشان خاطر طياره ولسه فيها مشاكل كمان تقنيه لحد دلوقتي. مين اللي دافع الضرايب، سواء كان في امريكا او في الدول اللي اشترت الطياره؟ ومين بقى اللي كسب؟ شركه لوكهيد مارتن اللي بقت ارباحها بالمليارات من ورا الطياره اف 35. والاغرب ان في تقارير بتقول ان الجيش الامريكي نفسه ما كانش محتاج العدد الضخم ده كله من الطيارات، لكن الضغط السياسي والاعلامي خلى الكونجرس يوافق. يعني باختصار الشعب دفع والشركه كسبت. يبقى اللي احنا نفهمه من كل ده ان تاثير شركات السلاح مش بس بيبان في قرارات سياسية أو حتى في شكل الحروب، لكن كمان في حياتنا اليومية. كل ضريبة بتتخصم، وكل خدمة بتتأخر، وكل مستشفى نقص إمكانيات وراها قرار إن الفلوس دي راحت للأسلحة مش للناس. وده بيفتح لنا احنا باب خطير جدا. لما الشركات دي تتحكم في الاقتصاد بالشكل ده، يبقى فين دور الدولة وفين مصلحة المواطن؟ والسؤال الأكبر اللي هنختم بيه حلقتنا النهاردة، هل في يوم من الأيام الشركات دي ممكن تبقى أقوى من الحكومات نفسها؟ هستنى منكم ردكم وإجابتكم في الكومنتات.